ينشطب السيد خالد شخير المطيري من الترشح في انتخابات أعضاء مجلس الأمة المقرر إجراءها في تاريخ 29/9 فقط، بدون سبب. تخيل، يعني لو حاطين مثلا مسيء إعادة الخطاب نقبل، بس ما هو من المقبول إنك تعطيني ورقة وتقول هذا القرار إنك أنت لا تستطيع خوض الانتخابات. ليش؟ عطني السبب، أنا بروح محكمة، ليش شاطبني؟ وهذا خلل كبير في القرار. الخلل الثاني وهو خلل أكبر من الخلل الأول. طبعا بعد ديباجة القرار كاتبين وعلى مذكرة اللجنة المشار إليها المؤرخة 7/9، بمعنى حنا مشطوبين من اللجنة بتاريخ 7/9. اللجنة رفعت قرارها، وهذا الكتاب قرار الشطب، نحن مشطوبين من الانتخابات بتاريخ 7/9. ليش يتوقع القرار اليوم؟ أنا لو شاطبني ب 7/9 ممكن اليوم تاريخ 3/9 ردتني للمحكمة، لكن ليش ظل هذا القرار حبيس الأدراج وتوقع اليوم بتاريخ 13/9؟ شو اللي بتوصلوا له يعني؟ حنا نعرف ترى كل اللي شطبوا بالفترة السابقة كانوا يشطبون تحت بند ما عنده رد اعتبار. حنا كلنا عندنا رد اعتبار 3 سنوات. الأمر الآخر أن هناك، أنا أذكر الأخ أنور الفكر والأخ عايض بخوصة أخوي خالد النيل عندما شطبوا جاء في نص حكم التمييز أنهم لم يستكملوا حسن السير والسلوك 3 سنوات ويحق لهم خوض الانتخابات بعد شهر 5 2021. هذا حكم تمييز وفقا للكلام اللي قاعد يصير. هو القصد اقصاء ناس معينين، يقولوا لنا من البدايه من 7/9 انتم مشطوبين، ونروح يطلع اليوم 13/9 يطلع قرارنا من المحكمه. لكن شنو القصد وشنو الفكره؟ انك انت تاخرنا قبل الانتخابات باسبوعين وتقول روح المحكمه. هذا النهج ما عاد اصبح مقبول. اليوم الناس كلها متفائله من العهد الجديد ومن حكومه الشيخ احمد النواب، لكن هذه الاجراءات اللي قاعده تصير تخلي الناس تقول ان التفاؤل ما هو في محله.